لسان حال مولاي الحسن والحسين بعد استشهاد مولاتي فاطمة الزهراء سلام الله عليها. فلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما عليك بأمك وأبوك أبو الحسن. أبو الحسن أمه وأبوه جايين وياه، اثنينهم يدعمونه. أنعم وأكرم من أمه ومن أبوه. أي فإحنا شو نريدك شوية، أنت مالك شغل بيهم، اقرأ لنا. أي يلا. ماتت أمي وصار كل عمري جحيم. سلام الله عليه. إيه. ماتت أمي وهسه قالوا لي اليتيم يا زهراء. إيه. الله وياك يا يمه، الله وياك يا زهراء. جميل. يا سلام. يمه بالله مودعه. عيدها عيدها. الله وياك يا يمه. الله وياك يا يمه، الله وياك يمه بالله مودعه. الله يمه بالله مودعه. الله الله. العشت فوق يمتونها ما فتحت لي عيونها، العشت فوق يمتونها ما فتحت لي عيونها. إيه. وانا يمها وانتظر اسمع حكيها، التعبت بتربيتي هم يا عافيتي، التعبت بتربيتي أم يا عافيتي، ساكتة ودمعي نزل بلل ايديها، بلل ايديها. يما شو ماكو الهلا والجفوف مسبله، الله هالسلام عاتب حلا. يما يما عايفتني الدنيا موت يا فاطمة، عايفتني الدنيا موت، آه يا جرحي السكوت. الجنة ناظرة وياها موت. يما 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 يما. شوفوا الحسن شي يقولها، يقولها راح كل شي من قلت يوم وبكيت. الله أكبر يا زهراء. خلاص خلاص أنا خلاص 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 كافي. طيب الله أنفاسكم إن شاء الله. طبعا والملا يقرأ يشهد الله، يعني ما تمالكنا نفسنا. جرح الإمام الحسن سلام الله عليه، وجرح الإمام الحسين، وجرح أبي الفضل العباس سلام الله عليك يا مولاتي يا زهراء. يعني جرح كبير، احنا كلنا فاقدين امهاتنا، والفاقد امه يعني تهون مصيبته امام الزهراء سلام الله عليها. الله يساعد قلبك على تهون مصيبته يا ناس يا عالم. الام تكسر الظهر، الام مصيبه كبيره، الام تهدم البيت. والله العظيم الطعم مال الاكل يتغير بالبيت من تروح الام. رحمة الله عليه. ساعد الله قلب يعني الفاقد امه، الفاقد امه يعني هو يقرا وعلي هنا يبكي لان علي فقد امه. ام عماد مره. ما تتعوض. الله يرحمه. رحمة الله عليها. وهنيئا لك يا ملا، هذا انا اعتقد دعاء امك وابوك لك. اليوم صعب، انا بالنسبة لي كمحمد الحلفي اقولها بس مو بغرور، انا ما ابكي، مستحيل ابكي على صوت احد او احد يلامس احساسي. انت اليوم دخلت بقلبي الصراحة، واهنيك على هذا الاداء، والله يوفق والدتك ووالدك، لان لولا هذه الدعوة انت ما راح تقدر توصل بهذا المكان يا زهراء، ولا راح تقدر تبكي هاي الناس. من 11 الصبح خطيه دازين. نعم، ولكن هاي دعوات الوالدين الله يحفظهم ان شاء الله، واتمنى لك التوفيق. اجوني قالوا شيخنا قلبنا يعني بقينا قلقين لان من 11 الصبح دزيناه. نعم. وماكو. هنيئا لكم. طبعا علاوي ابو الحسن يصير ابن خال ابوي. ما شاء الله ما شاء الله، ابن يعني احنا وياهم اخوال يعني. كذلك علي الدايني، علي الدايني ما قصر، كذلك انت من اصوات الجميلة مرعبة. وعلي مهدي موسى، العفو، علي موسى، علي موسى، انا اوجه رسالة لحق علي مهدي يعني. اجمل قراءة في فريقك هاي القراءات. نعم. اجمل قراءات للامانة، لانه باكر وراك حساب. يعني نهاية صوت ابو الحسن. نعم. هذا بيها حزن قاتل. صح. نعم. نهاية الصوت يعني حزن قاتل بيها. صح. والامر يعود الملا علي. كذلك هو صار ذكي باختيار هذا الموضوع. نعم. نعم. موضوع الام. انا امي عايشه، الله يطول باعمار امهاتكم، الله يطول بعمرها، وبكيت، الله يطول بعمرها. نعم يا ملا علي، انت انا بغيت اقوم القرار، بغيت تهد القرار بايدهم واقوم، ولكن اليوم لاني مو لابس غترة وعقال، فمادين ال wire داخل الدشداشه وما عارف افتحه، عرفت شلون؟ الله يحفظك. فانا اما اثنيناتهم يتاهلون او انا اخسر انسحب، ما لا، وانا اصلا عوف البرنامج، انا عوف البرنامج اذا ما تاهلوا اثنينهم. الله يحفظكم ان شاء الله. شيخنا يعني يا الله مبروك عليكم وموفقين ان شاء الله، واثنينكم تاهلوا. لك موسى سجاد الدايني وابو الحسن علي، كل التوفيق لكم. هنيئا لك ابو الحسن، ويانا اثنيناتكم ان شاء الله. موفق. شكرا لكم باسم الامام الحسين، شكرا جزيلا.